اهلا بيكم يا شباب، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ هنعمل النهارده فيديو سريع كده هيوضح لنا بعض الخطوات السريعه اللي لازم تكون بتعملها في اللابتوب بتاعك او البي سي عشان البي سي بتاعك او اللابتوب يكون سريع. تيجي عند سيرش هنا وتعمل ستارت اب، تكتب ستارت اب ابس. هتدخل عليها وهتقفل كل الحاجات اللي مفتوحه عندك، لان كل الحاجات اللي مفتوحه عندك واللابتوب او البي سي بيفتح معاك بيتقل على البروسيسور وبيتقل على الرامات، فانت لازم تقفل كل الحاجات دي كلها، الا بقى لو انت عايز تفتحهم دي حاجه تاني. طيب ده اول خطوه. تاني خطوه بقى ودي مهمه جدا، هتيجي على ماي كمبيوتر او ذيس بي سي وهتعمل بروبرتيز وهتدخل على بقى ايه. بص بقى معايا عشان الحته دي مهمه جدا. احنا دلوقتي هنعمل خطوتين مهمين جدا. هناخد او هنعمل هناخد اكبر كفاءه بيديها لنا الجهاز. هتدخل على Advanced System Setting، تدخل عليها وهتدخل على Settings دي. هنا بيقول لك هتخلي الويندوز هو اللي يديك افضل اداء، ولا تخلي البيست appearance ولا بيست performance. المفروض ان انت بتخلي بيست performance لان كل الحاجات دي بتتلغي معاك. ليه بقى؟ الحاجات دي انيميشن دي بتتقل الجهاز، زي بيكون عندك في الموبايل كده حاجات بتطلع وباب اب والحاجات دي، فالحاجات دي بتتقل الجهاز، فانت بتختار البيست performance الاختيار ده. الحاجة التالتة بقى ودي الخطيرة جدا، ان انت دلوقتي عاوز تزود الرامات بتاع اللابتوب بتاعك من غير ما تشتري رامات. فبتعمل ايه؟ بتدخل من نفس اللي احنا فاتحينه ده Advanced وتدخل على Change. هنا بيقول لك انت عاوز تاخد رامات من انهي بارتيشن، فانا هختار البارتيشن اللي هو السي وهقول له كاستم. تمام. هو هنا بيقول لك المساحه المتاحه اللي تقدر تاخد منها رامات، وتروح ضايف الرامات اللي انت عايزها. انا هنا ضايف 16 ميجا بايت الانيشال سايز والماكسيمم سايز. تمام. وهنا انت بتاخد رامات بتحمل على الهارد اللي هو مثلا بارتيشن السي، وبتاخد منه رامات في حاله ان الجهاز احتاج منك رامات، وبتعمل ست. لما بتعمل ست هو بيقول لك تمام كده الجهاز بتاعك هيشتغل باللي انت اخترته. في حاله ان انت تعمل ستارت بعد ما تعمل ست وتعمل اوكي، هوب على طول انت بقيت معاك دلوقتي او ضفت للجهاز رامات من غير ما تشتري رامات. بس طبعا هو بيحمل على الرامات الاساسيه في البدايه، ولو احتاج ان الحاجات اللي انت بتفتحها محتاجه رامات اكتر من كده بيروح واخد من الرامات. فدي الحاجات الاساسيه انت لازم تكون بتعملها عشان تسرع جهازك. حاجه بعد كده، الحاجه الرابعه ان انت بتعمل تم، بتدوس على سيرش كده وتعمل تم، وتم دي لما بتظهر لك بتروح داخل عليها وتمسح كل الحاجه اللي موجوده هنا. طبعا انا ماسح كل حاجه، وتدخل تاني وتعمل عند السيرش هنا تعمل برسنتج، تكتب برسنتج وبعد كده تم برضو وبرسنتج تاني، وادي كده البرسنتج تاني هيظهر لك نفس القصه كده. وبعد كده هتمسح كل اللي انت شايفه ده. شايف كل اللي انت شايفه ده متقل الجهاز يا باشا، فانت لازم تمسح كل الكلام ده علشان الحاجات دي كلها متقله جهازك بشكل قوي. الخطوات دي مهمه جدا تعملها في جهازك، وهتلاقي ان في سرعه اختلفت جدا في جهازك. اتمنى ان انا قدرت اكون فدتكم. تنساش تعمل لايك للفيديو واشتراك للقناه وفعل زرار الجرس، ولو احتجت اي سؤال انا مستنيك تحت في الكومنتات. ان شاء الله اشوفكم في الفيديو الجاي. تحياتي ليكم.